أنين ضج في صدري لظاه، ودمع من مآقي العين سالا. هي الأقدار قدرها إلهي، به آمنت سرا أو جهارا. بسم الله الرحمن الرحيم. باب التوبة. قال العلماء: التوبة واجبة من كل ذنب، فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى لا تتعلق بحق آدمي فلها 3 شروط. إذا كانت التوبة بين العبد وبين الله سبحانه وتعالى وما كانت تتعلق هذه المعصية بحق آدمي أو بحق إنسان فلها 3 شروط. أحدها أن يقلع عن المعصية، يترك هذه المعصية تماما، لا يقترب من هذه المعصية مرة أخرى، أو لا يقترفها ولا يرتكبها. والثاني أن يندم على فعلها، يكون نادما من كل قلبه أو من داخل قلبه على فعل هذه المعصية. والثالث أن يعزم أن لا يعود إليها أبدا. والثالث أن يكون عازما أن لا يفعل مثل هذه المعصية مرة أخرى. فإن فقد أحد الثلاثة لم تصح توبته. مثلا أحد لم يقلع عن المعصية، لم يترك المعصية، أو ترك المعصية ولكنه ما كان نادما على فعل المعصية، أو كان نادما على فعل المعصية ولكن ما عزم أن لا يعود إليها أبدا. فإذا فقد أحد الثلاثة، يعني أحد الشروط الثلاثة، لم تصح توبته. هذه التوبة ليست صحيحة. وإن كانت المعصية تتعلق بآدمي فشروطها 4. هذه إذا كانت تتعلق بحق من حقوق الله. أما إذا كانت تتعلق بحقوق العباد فلها 4 شروط. هذه الثلاثة كذلك. والرابع أن يبرأ من حق صاحبها، أي يؤدي حق صاحبها. فإن كانت مالا أو نحوه رده إليه. إذا كان أخذ يعني ظلم أحدا في ماله أو في مثل المال فيرد إليه ماله. وإن كانت حد قذف ونحوه مكنه منه. اتهم أحد بالزنا، فالآن هذا الرجل يعني يمكن نفسه من حد من إجراء هذا الحد، أو من القيام عليه بالحد، أو طلب عفوه. يمكن أن يطلب منه العفو ويقول له اعف عني. وإن كانت غيبة استحله منها، اغتاب أحدا، فالآن ضروري أن يستحله ويخبره بهذا. ويجب أن يتوب من جميع الذنوب. هذا كذلك واجب، أن يتوب الإنسان من جميع الذنوب. فإن تاب من بعضها صحت توبته عند أهل الحق من ذلك الذنب وبقي عليه الباقي. لو تاب الإنسان مثلا من ذنب واحد وترك الباقي فتقبل توبته عند أهل الحق من العلماء فقط من ذلك الذنب، ويبقى عليه الذنوب الأخرى. وقد تظاهرت دلائل الكتاب والسنة وإجماع الأمة على وجوب التوبة. في الكتاب والسنة وإجماع الأمة هناك دلائل كثيرة على وجوبها، أن التوبة واجبة. فالتوبة ما هي؟ الرجوع عن معصية الله تعالى إلى طاعته. إنسان يرجع، يترك المعصية ويبدأ بطاعة الله تعالى، لا يعصي الله وإنما يطيعه. وطلب الاستحلال من المقذوف ونحوه إن بلغه ذلك، وإلا كفى الاستغفار. يعني يستحل من المقذوف. إذا اتهم أحدا والآن لو كان يعرف هذا نحو إن بلغه ذلك، بمعنى إن كان يعرف ذاك المقذوف فهذا يطلب منه العفو، وإلا كفى الاستغفار. طيب،
إذا ما بلغه هذا الخبر أن هذا اتهمني بالزنا أو قال في كلام سيء، فيكفيه الاستغفار كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: كفارة من اغتبته أن تستغفر له، يعني الذي تغتابه وتريد أن تكفر هذا فاستغفر له. فقال الله تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.